قرر مصيرك واستعد واغضب على الجائر، كن ضده كالسيف في ضرباته باتر، اغضب يا شعب الصمود بنبضك القاهر، هيا لتثأر صامدا يا أيها الثائر، كن بحر موسى فرق فرعون الذي هزما، كن يوسف المسجون بالإصرار حين سما، كن ثائرا في القدس يرمي من عليه رمى، واقسم بأن لن تنحني لهم وقل قسما. اكتب قصيدة ثأرك المشهور بالقلم، واقصص على الأجيال نصر الشعب بالألم، وارسم بألوان الإباء مشاهد الحلم، قلها أنا لأصالتي أهدي سيول دمي، هيا أيا ثأر الحسين بكربلاء اثأر، هدم صروح الجور، هدم معتد دمر، هيا فقل قد أعذر الإعصار من أنذر، قرر وقرر فالشهيد بموته قرر، قرر وقرر فالشهيد بموته قرر. يا شعب لا تخلي ليل الذل في قلبك يستمر، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر، يا شعب لا تنسى جرحك لا ولا تنسى العوار، استرجع آلامك لجل تغضب على كل اللي صار، الغضب منطقي جدا وهو لك افضل قرار، واصل بثارك ولك يتقرب بنور النصر، اذكر ب2011 جميع اللي جرى، اذكر السماك خاين وهو خاين اشكره، اذكر الذل والمهانة والذبح والمجزرة، اذكر المظلوم والمفصول ويا المنهزر، واذكر اللي تشمت بجرحك لجل تلهب غضب، اذكر سواك ايراني ونكرك من العرب، اذكر المس الشرف، اذكر قليلين الادب، اذكر التعذيب والذل وفؤادك من قهر، اذكر التكسير والتخريب والسلب الحقير، اذكر الجيش اللي دمر مسجدك وانت كسير، واذكر النواب هالخانة وتذكر كل وزير طالب بتهجيرك وبين الك معنى الغدر، لا يهجمون على اختك وانت ساكت بالدمع، لا يسجنون الحراير والتقدرة تنفجع، لا يمسون الشرف، لا لا يا شعبي استمع، السعي واجب ومن بعده لنصرك انتظر، استرجع ايام الشمل في ماضي ضاوي بالاباء، استذكر الدوار لما انت اكدت الولاء، وراجع الضربة الاليمة بخميس افدى الدماء، عيد لك كم مشهدي خلي فؤادك ينفطر، استذكر السب والشتم يا شعبي بوقات المحن وبالسلامة الوطنية، استذكر آهات الوطن كنت اذا تتنفس بحرية لازم تنسجن، دق خشكد على المهانة وعلى المذلة تنجبر، استذكر اعلام الوطن وتذكر الكذب الاصيل والمذيعين اللي خلوك انت مثلات الدخيل، استذكر مسماك خاين طائفي واكبر عميل، يا شعب لا تنسى وضعك فترة وانت منكسر، استذكر المفصول منك واللي ما عنده شغل، والاخو المن بجميله وهو نكار الفضل، ولا بعد تنسى اليخون العشره، لا تنسى النذل اللي ظل بالله ويرقص على كل دم ينهدر. نعم نعم بارك الله فيك. استذكر التغيير اللي صار وجرب بعض النفوس، اي والله
اللي كنت انت اخوهم تالي سموك المجوس، انقلب قلب التبسم واستوى قبالك عبوس، هذا لا ينساه قلبك وانت منه تعتصر، استذكر التفتيش في الشارع من ازلام النظام واللي هانوك بحقارة والشتم ببشع كلام، استذكر الحرمة اللي ذن سطرت من اولاد حرام. يا شعب ارجوك لا تخلي المآسي تندثر، يلا استرجع حماسك واثأره قلبك حديد، لا يهمك مرتزق لا ضابط ولا اي عميد، اغضب وخلك قوي فدوة وهدية للشهيد، لا تبرد ثورتك هذه وهي كانت جمر، لعلي مشيمع مفجر ثورة اللولو تثور، ولا ابو حميد البطل شيل المذلة من الجذور، والملايك كلها لك تدعي دعاء اهل الثغور، لا تظل شاكت يا شعبي ولا الفرج بس تنتظر، انت في الثورة حسيني والمنامة كرولة، والحسين ما سكت عن اي مذلة ومعضلة، كن حسيني بوقفتك ما تزلزلك اي زلزلة، واللي دربح كربلائي احلف انك ينتصر. نعم نعم يا شعب الله فيك. يا شعب قاوم ترى انت في وضع الاحتلال، اسعى واغضب وانتقم لا تنتظر كلمة تعال، يا شعب لا تخلي ليل الذل يواصل بالقتال، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. بارك الله فيك يا بارك الله فيك. خليكم. وقصيدة ختامية إلى من يريد تأكيد تاريخ جديد باسمه واسم عائلته. بحراني أصلي ولا الظلم والذل مرضخ، شعاري لا للذل وبكل قوة أصرخ، بصرخ أنا المسلم وهذه الفطرة أصلي، وصرخاتي مثلات الأسد يسمعها لصمخ، أنا إذا أتكلم الكل يستمع لي، مثل الشعر لا يلقم لجل الجمع صخ، بحراني عبد القيس منهم وانا افخر، وانا سلالة البحار نبدم تنضخ، اسمعني يلي تنكر اصلي وجذري اسمع، انا النبي عني وعن اصلي وجذري ارخ، انا ابن صوحان وابن شيخ علي حماد، اثاري تاريخي بقت بالهيبة تشمخ، بالبربغي ويا الخميس اعرف جذوري، اسلامي فطرة من الاصل تفهمني يا اخ، ومن شيخ ميثم وعزيز اسلامي ظاهر، وعندي دلائل يا حبيبي ومنها انسخ، اسلام من بس كم سنة وفاتح نفاتح، بايخ كلامك والصحف ابيخ وابيخ، كفار كنا يعني واسلمنا على ايدك، هذا الجذب زاد وتعدى وقام يمسخ، مسلم انا وبحراني من الاف السنين، ودمي في كل شارع من جدودك تلطخ، ما جيت محتل البلد وانهب في خيره، ولا سيف بيدي ولا قنابل او مفخخ، احارب الظالم إذا يتعدى بالجور، مو بالغدر أنصب إلى في غفلته فخ، تاريخي أنظف من قبيلة تذبح الناس، وتعرف منو بتاريخي جاه بجورة والصخ، أنا العروبة ومنهج ودربي محمد، والله في روحي بالصبر كل ساعة ينفخ، ما تهمني أقوالك إذا تنكرني وأعرف لسلطتك، لا تظني أضعف تالي أرضخ، وكل ما تريد أنت تركعني بتعجرف، هاي هات من الذلة مثل حسين بصرخ. هاي هات من الذلة.